بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني التلاميذ، أخواتي التلميذات، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة أخرى من حلقات الدعم المدرسي. في هذه الحلقة إن شاء الله تعالى سنشرع في درس جديد من دروس الرياضيات لسلك الباكالوريا، والدرس بعنوان الاشتقاق. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va entamer une autre leçon concernant le programme du mathématique de deuxième année du baccalauréat avec la leçon de la dérivation. Donc, on va commencer par la dérivabilité d'une fonction en un point, puis on va passer à la dérivabilité d'une fonction à droite et à gauche. Donc, en commençant par la première définition de cette leçon, إذن سنقوم إن شاء الله بشرح درس الاشتقاق أو اشتقاق الدوال، ومع الخاصية الأولى أو القواعد الأولى من قواعد الدرس، وهي اتصال دالة في اشتقاق دالة في نقطة، اشتقاق دالة في نقطة، dérivabilité d'une fonction en point. درس الاشتقاق، اشتقاق دالة في نقطة. التعريف الأول: f est une fonction définie sur un intervalle ouvert i et soit a un élément de i. f دالة معرفة على مجال مفتوح i و ولتكن a عنصرا من i. f est une fonction définie sur un intervalle ouvert i et soit a un élément de i. f est dérivable au point a si تكون f قابلة للاشتقاق. متى تكون f قابلة للاشتقاق؟ تكون f قابلة للاشتقاق إذا تحققت هذه القاعدة. إذن ليميت عندما تقول x إلى a f لx ناقص f لa على x ناقص a تساوي e. e est un nombre réel و e عدد حقيقي. e un nombre réel. إذن إذا تحقق هذا الشرط أو هذه القاعدة فإن f قابلة للاشتقاق في النقطة A. f est dérivable قابل للاشتقاق في النقطة A إذا تحققت هذه القاعدة. ليميت عندما تقول x إلى A، أو النهاية عندما تقول x إلى A ديالاش النهاية، لأن f لx ناقص f ل A، f لx moins f de A sur x moins A، f de x moins f de A sur x moins A est égal à i. عندما نقوم بحساب نهاية هذه الصيغة هذه ونجدها تساوي i عدد حقيقي النومبر ريال، نقول أن f dérivable قابلة للاشتقاق في النقطة A. Le nombre i، العدد i، est appelé le nombre dérivé de la fonction f au point A. On le note f' de A. إذن العدد i يسمى العدد المشتق، لو نومبر ديريفي. كيتسمى هاد اي هذا فاش كنلقاو اي يسمى بالعدد المشتق للدالة f في النقطة A، ونكتب أو نرمز له هذا الرمز f بريم دو A، f بريم دو A، f بريم ل A. إذن هذا العدد i عندما نقوم بحساب نهاية ديال هذه الصيغة هذه ونجدها تساوي عددا حقيقيا i، فإن i يسمى العدد المشتق، لو نومبر ديريفي de la fonction f au point A. on le note ونرمز له f' de A. إذن بعد أن قمنا بشرح مبسط لهذه القاعدة سنقوم إن شاء الله بإنجاز تمرين بسيط، تمرين تطبيقي لها. إذن إخواني التلاميذ، مع تمرين بسيط، تمرين تطبيقي بسيط للقاعدة الأولى من قواعد درس الاشتقاق. القاعدة تقول: لكي تكون f دالة قابلة للاشتقاق فإنه لا بد من تحقق هذه القاعدة إذا وجد عدد حقيقي i، لأن لا بد من تحقق هذه القاعدة. ليميت عندما تقول x إلى a f لx ناقص f ل a على x ناقص a تساوي e، و e عدد حقيقي. إذن نقول أن f قابل للاشتقاق في العدد a، ونقول أن e هو العدد يسمى بالعدد المشتق. إذن كتمرين تطبيقي لهذه القاعدة لدينا f لx تساوي 2 زائد جذر 2 زائد x 2 ناقص جذر 2 على x، و f لصفر تساوي صفر. السؤال: لندرس اشتقاق f في صفر، لندرس اشتقاق الدالة f في صفر. إذن نقوم بتطبيق مباشر للقاعدة، نطبق القاعدة ليميت نهاية، ليميت
عندما تؤول x إلى صفر، a في هذه الحالة هو صفر، إذن a في هذه الحالة هو صفر. عندما تؤول x إلى صفر، if لx ناقص f لصفر على x ناقص صفر. تطبيق مباشر للقاعدة. if لx ناقص f لa، if لx ناقص f لصفر، و x ناقص صفر تساوي، نعوض. إذن f لx هي هذه ناقص f لصفر اللي هو صفر، إذن f لx ناقص f لصفر اللي هو صفر على x. إذن نقوم بكتابة الدالة، إذن اللي هي جذر 2 زائد إكس أس 2 ناقص جذر 2 على إكس، هذه الدالة الكل على إكس ناقص صفر اللي هي إكس. إذن نقوم بكتابة الدالة، إذن 2 زائد، إذن نقوم بكتابة الدالة إف لو إكس، هي الدالة إف لو إكس ناقص إف لصفر ناقص صفر، فإف لصفر تساوي صفر، إف لصفر تساوي صفر على إكس ناقص صفر، إكس ناقص صفر هي إكس. إذن نقوم ب تساوي ليميت ما تؤول إكس إلى صفر 2 أو جذر 2 زائد إكس أس 2 ناقص جذر 2 على إكس أس 2، إكس في إكس إكس أس 2. نقوم بإجراء الحساب إكس في إكس إكس أس 2. النهاية ديال هاد الدالة هذه عندما نقوم بالتعويض نجد الصفر في المقام بشكل غير محدد، نضرب في المرافق، في مرافق العدد للفوق اللي في البسط، مرافق 2 جذر 2 زائد إكس أس 2 ناقص جذر 2، مرافقه مرافق هذا العدد هو جذر 2 زائد إكس أس 2 زائد جذر 2. إذا نضرب في المرافق، نضرب في المرافق. ليميت عندما تؤول إكس إلى صفر جذر 2 زائد إكس أس 2 ناقص جذر 2 نضرب في المرافق، جذر 2 زائد إكس أس 2 مرافق زائد جذر 2 على و إكس، نضرب إكس في المرافق، نضرب البسط والمقام في نفس العدد. إذن إكس أس 2 جذر 2 زائد إكس أس 2 إكس أس 2 زائد جذر 2 زائد جذر 2. إذا نضرب البسط والمقام في نفس العدد. إذا كما تلاحظون فالبسط على شكل متطابقة هامة، أ ناقص ب عامل أ زائد ب، أ متطابقة الهامة أ ناقص ب عامل أ زائد ب التي تساوي أ أس 2 ناقص ب أس 2. إذن تساوي ليميت عندما تؤول إكس إلى صفر أ أس 2 اللي هي 2 زائد أس 2 ناقص ب أس 2 على، إذن أ أس 2 ناقص ب أس 2. نقوم بنشر هذه القاعدة، القاعدة أ ناقص ب أو المتطابقة الهامة أ ناقص ب عامل أ زائد ب اللي هي أ أس 2 ناقص ب أس 2 على إكس أس 2 عامل جذر 2 زائد إكس أس 2 زائد جذر 2 تساوي. إذا نقوم بالحساب، الليميت كما تؤول إكس إلى صفر جذر 2 زائد إكس أس 2 على كل أس 2، فالجذر سيذهب مع الأس، إذا غتبقى لنا 2 زائد إكس أس 2 ناقص جذر 2 أس 2 سيذهب الجذر مع الأس، إذا تبقى 2 على إكس أس 2 عامل جذر 2 زائد إكس أس 2 زائد جذر 2 التي تساوي ليميت عندما تؤول إكس إلى الصفر، هنا 2 ناقص هنا صفر، هنا تبقى عندنا إكس أس 2 على إكس أس 2
عامل جذر 2 زائد إكس أس 2 زائد جذر 2. ثم نقوم بالاختزال، نختزل بإكس أس 2 تساوي، نختزل بإكس أس 2 تساوي الليميت عندما تؤول إكس إلى الصفر 1 على جذر 2 زائد إكس أس 2 زائد جذر 2 تساوي. إذا نقوم بالتعويض طريقة بسيطة، نعوض إكس بالصفر. إذا نعوض إكس بصفر، إذا 1 على 2 زائد صفر 2. إذا جذر 2 زائد جذر 2 هي 2 جذر 2. إذا 1 تساوي 1 على 2 جذر 2 التي تساوي جذر 2 على 4. جذر 2 على 4. إذا هذا عدد حقيقي، هو إي. قلنا إي يكون عددا حقيقيا، إذا إي عدد حقيقي، وجدناه عدد حقيقي. إذا نقول أن إف قابلة للاشتقاق. إذا نقول إف قابلة للاشتقاق لأنها تحققت القاعدة إف إي ديريفابل. إف إي ديريفابل قابلة للاشتقاق في صفر، ونكتب إف بريم لصفر تساوي عدد المشتق 2 جذر 2 على 4. جذر 2 على 4 يسمى بالعدد المشتق، وإف قابلة للاشتقاق. F est dérivable et le racine carrée de 2 sur 4 est le nombre dérivé. إذن قمنا بتطبيق مبسط لهذه القاعدة على اشتقاق، وقمنا بحساب اشتقاق هذه أو قابلية اشتقاق هذه الدالة في صفر. إلى هنا أصدقائي التلاميذ نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة، وترقبوا إن شاء الله في الحلقات المقبلة تمارين أخرى تطبيقية لدرس الاشتقاق. كما أدعوكم للاشتراك معنا في القناة والضغط على الجرس لكي يصلكم الجديد.